عليكم خوتي خواتاتي، ومرحبا بكم على قناتي وقناتكم اكيد. اليوم جيتكم بفيديو جديد ووصفة جديدة كيف العادة. هاد الوصفة هذه مجربة 100% وطبيعية. كيف ما كتعرفوا ان كل اسرة كنلقاو فيها شخص او شخصين كيعاني من مشكل ديال الشخير اللي كيتسبب ليه مشاكل في الحياة، مثلا الزوجية او الحياة العائلية. بلا ما نطول عليكم غادي نمشيو باش نشوفوا هاد المكونات اللي حاضرة معنا والطريقة ديال التحضير. خليكم معايا إلى آخر الفيديو. المكونات اللي حاضرة معنا في هذه الوصفة ديال اليوم هي سهلة وبسيطة وما كتاخذ لكمش حتى الوقت، يعني غير تجربوها وغادي ترجعوا عندي وغتقولوا لي الله يرحم الوالدين، لأنها مجربة وفعالة جدا بخصوص الناس اللي عندهم هذا المشكل ديال الشخير. يعني كتلقى مثلا الزوج كيشخر او الزوجه او الابن او الام، يعني ليله كامله وهو كيشخر، يعني ما كيخليش الناس اللي معاه في الدار ينعسوا، وهذا كيتسبب ليه احراج وكيتسبب ليه حتى مشاكل في الحياه الزوجيه ديالو. هنا غادي نبداو على بركه الله. هنا عندي النعناع. انا هنا النعناع حيدت ليه العود ديالو لان انا بغيت غير الاوراق فقط. غتحيدوا ليه من طبيعه الحال، غتغسلوه وغتنشفوه وغتحيدوا ليه العود وغتخليو غير الاوراق. المكون الثاني اللي هو لبان الذكر. الكل كيعرفوا راه فيه نوعان الاخوان. لبان الذكر، هنا انا خديت لبان الذكر ديال الشرب. كاين لبان الذكر ديال التجميل اللي كيستعمل في البشره، انا هنا خديت اللبان اللي غادي تشرب. وهنا عندي زيت اكليل الجبل اللي هو زيت اليزير، يعني معروف زيت اكليل الجبل، يمكن لكم تصنعوه في المنزل ديالكم. انا هنا مع كيف ما كتعرفوا الصيام ورمضان فضلت انني ناخذه من عند واحد العشاب. وهنا عندي نصف كاس ديال زيت الزيتون. يعني كيف ما كتلاحظوا الوصفه سهله وبسيطه. دابا غادي نمشيو باش نشوفوا الطريقه ديال تحضير هذه الوصفه. خليكم معايا. هنا غادي ناخذوا هذا الاناء، غادي نضيفوا هاد الاوراق ديال النعناع. يعني تبعوا معايا الطريقه هي المهمه في هاد الفيديو هذا. غادي نديروا اوراق ديال النعناع، غنضيفوا عليه زيت الزيتون، وغادي نضيفوا هاد زيت اكليل الجبل. هانتوما يعني غنضيفوا هاد القاروره كامله. وهنا غادي نجيبوا واحد الاناء اللي غادي نديروا فيه الماء، وغادي ناخذوا هاد المكونات غنحطها هنا، وغادي نحطو فوق النار على نار مهيله، وغادي نخليه حتى كنعرف بان هاد المكونات وصلتها ديك السخونيه ديال الماء، وغادي نرجع معكم. هنا انا رجعت معكم من بعد ما خليت هاد المكونات تقريبا واحد 3 دقائق وهما فوق النار. دابا غادي نحيدهم. هانتوما شوفوا كيف ولا، يعني راه سخون مزيان. دابا غادي نضيف ليه واحد 3 الحبات ديال لبان الذكر. هانتوما وحده، ها جوج، وها 3. هانتوما انا غادي نوريكم مزيان لأنه سخون. هانتوما شوفوا، غادي نخلي هاد الحبات ديال لبان الذكر. شوفوا حقاش الزيت راه سخون، يعني هاد لبان الذكر غادي يبدا يذوب. لاحظوا شوفوا كيف ولا كيبدا يذوب، غادي يذوب مزيان. وغنخلي هاد المكونات لمده ديال 3 ايام. غادي ندير لهم السلوفان بحال هكا، وغادي نزيد عليهم واحد الغطاء، وغادي نخليهم 3 ايام في الظل، يعني في واحد البلاصه اللي مظلمه كيف قلت لكم لمده ديال 3 ايام. من بعد كنصفي من كنصفيه من هاد الورق ديال النعناع، وكنديروا في واحد القاروره زجاجيه، وكنبدا ناخذه يوميا قبل النوم. يعني اي شخص كيشخر وعنده هاد المشكل هذا مسبب ليه ازعاج في الحياه ديالو، يعني ما كيقدرش يمشي عند الناس، ما
يقدرش يسافر ويخرج من المحل ديالو بسبب هذا المشكل ديال الشخير، ياخذ هذه الوصفة يوميا. يشرب ملعقة كبيرة قبل النوم، ويقطر واحد 2 قطرات يعني في الأنف ديالو، وغادي تلاحظوا ان يوم بعد يوم ما غاديش يبقى يشخر، غادي يولي ينعس عادي طبيعي بلا ما يسمع حتى شي حد الصوت ديالو. كنتمنى منكم انكم تشجعوا هاد القناة هادي باش انني نزيد القدام ونعطي اكثر في اكثر. هادشي اللي كنحط لكم يعني راه مجرب 100%. وصلنا إلى نهاية الفيديو. كنتمنى منكم أن عندكم أب أو أم أو أخت أو أخ كيعاني من هذا المشكل ديال الشخير، بارطاجيو معاه الفيديو. كيف ما كتلاحظوا أن المكونات بسيطة وحتى الطريقة سهلة. شكرا على دعمكم وشكرا على التعاليق ديالكم. إلى فيديو قادم بحول الله، وإلى اللقاء.